في كل شيء، زائدا نسبة القراءة 170، نسبة مرة قوية. يعني شو اقول لكم، تجيب الكواليتي اللي انت تبغاه. 170 مساحتها 512 تصور 4K. هذه الفائدة. هذه ذاكرة قديمة عندي، شوفوها نسبة القراءة فيها 30 بس، يعني ولا شيء. لاني يوم شريتها اكتشفت انها اصلا ولا شيء، فاي واحد من العيال يجي ياخذها الله يهينه يفكني منها. هذه ذواكر مرمية برضو 4 جيجا، هذه 16 جيجا بس مو ب 4K، يعني تصور عادي. فراميهم يعني خلاص انا ما ابغاهم، فحولتهم كلهم الى ال 4K. بالنسبة للمايك، هذا مايك قيمته تقريبا 1000 وشوي، لكن جدا بطل، جدا بطل، يلقط الصوت زي الناس. هذا اللي انا مرة متحمس له. نقول وداعا للذاكرة القديمة. يلا يا سعود يلا قم فطور معي. صراحة جودتها مرة خرا. نحطها بالشنطة يمكن نستفيد منها بعدين، تضيع ذاكرة ولا شيء، نحطها في الشنطة حقت الطيارة تستفيد منها. اما بالنسبة للاكستريم برو 128 4K، يا هلا حياك الله، دخلتي بيتك وموطنك وسكنتي بين اخوانك، يا مرحبا وسهلا. سكر على هذه وشغل الطيارة. هذا السلام حقه، ما شاء الله ما شاء الله. من الحين وانا شايف الجودة تمام. خلوني اطيرها شوي. طيري طيري قلنا طيري. فيها حساسات فعشان كذا تطلع صوت. يعني لا شوف الحين بجيبها لعندي مثلا، قاعد اجيبها عندي شوفها ما تجي لان في حساس. هذا الحساس الجودة ما شاء الله تبارك الله. فنصيحة يا جماعة الخير، اللي عنده كاميرات قوية 4K اي شيء، عنده كاميرات حلوة لكن الجودة ما تطلع باللي هو يبغاه، ياخذ ذاكرة كويسة يعني تناسب الكاميرا. ما تاخذ ذاكرة تناسب كاميرا مثل هذه، لا تاخذ شيء يناسب الكاميرا اللي معك. هذه يناسبها اي شيء اتوقع، بس الكاميرا ال 4K اللي عندي